Évitez, reportez vos mariages, reportez ceci وقعدوا في دياركم و évitez un peu le contact, évitez le contact. وكي تخرجوا في الدار essayez de faire un masque هكذايا, un masque هكذا ماشي عيب. ديروا des masques et cetera وغسلوا يديكم بالصابون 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 بالصابون. على بالي ما كاش les moyens. دوك تقول لي ما عنديش les moyens انا في البليده ولا في اليزي ولا في حاسي بحبح ما عنديش هذاك les moyens اللي عندكم هنايا. يا ودي معليش غسلوا بالصابون. هذا ما كان وان شاء الله ما يكون غير الخير. وهذه c'est tout simplement, c'est une occasion كيما قال لك tout malheur est parfois bon. C'est une occasion pour montrer au peuple algérien qu'on ne peut que compter sur nous-mêmes, qu'on ne peut que compter sur nous-mêmes et on doit être solidaire, on doit mettre la main sur la main. هذه l'occasion ماشي تخلينا ندخلوا في بعضنا بعض ونزيدوا نسبوا بعضنا بعض. هذه l'occasion, ça nous donne l'occasion. راك تشوفوا نحوس نبكي على البلاد هنا. Ça تعطينا l'occasion باش ان شاء الله نديروا اليد في اليد اليد في اليد ونعاودوا البلاد. انا الصباح عيطوا لي قالوا لي يا محمد والله ما عندنا les masques. قالوا لي ما عندناش les masques هكذا. قالوا لي ما عندناش. وهذا c'est un chirurgien اللي عيط لي ماشي محسوب اني نقول لكم باللي simple citoyen, c'est un collègue algérien, je cite pas son nom, il est très connu à Alger. قال لي محمد ما عندناش. قال لي لا تقدروا انتم تعاونونا. C'est normal, j'ai les larmes aux yeux يا خوتي, j'ai les larmes aux yeux. لازم c'est l'occasion تاعنا باش نزيدوا نعرفوا باللي البلاد تاعنا راهي تسمى من livrée à elle-même راهي الدعوه هامله. حنا normalement نديروا اليد في اليد اليد في اليد يا خوتي اليد في اليد اليد في اليد. ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض. اللي غلط غلطه يسمح لخوه اللي غلط غلطه يسمح لخوه. انا راني في ال terrain راني في ال terrain راك تشوفوا فيا راني في ال terrain راني في ال terrain نبكي على البلاد هذه. دوك يا خوتي ما تبقاوش داخلين في بعضكم بعض. اللي يقدر يدير حاجه يديرها ونديروها للبلاد. راك تشوفوا حنا قعدنا توالى في العالم وحنا هو باللي رانا نقدموا وحنا قاعدين توالى. الناس تضحك علينا تضحك علينا الناس تخليو الناس تضحك علينا. راك تشوفوا حتى تموتوا اما هنا راك تشوفوا والله واحد مازال ما مات. سمحوا لي يا خوتي والله ما قدرت راني في الخدمه. راك تشوفوا قعدوا تسمى c'est l'occasion باش نديروا اليد في اليد باش نقعدوا اليد في اليد بيناتنا. نقولوا هذا c'est un message à tous les Algériens. يا خوتي بارطاجيو الفيديو تاعي بارطاجيو الفيديو تاعي خاطر c'est un message extraordinaire. خاوتنا حنا رانا محروقين على البلاد وزاد جاتنا المصيبه هذه تاع الكورونا فيروس وزادوا الناس كما قالوا راهم يسبوا في الجزائريين ويقول لك ما عندهمش وعي وراهم يخرجوا ويسبوا يزيدوا يطيحوا علينا. Donc كل واحد يعاون شويه كل واحد يعاون شويه. الله غالب حنا la culture تاعنا هذه شتوهم يخرجوا مساكن على نيتهم بعد يروحوا ياكلوا الكسكس كل واحد ياكلوا الكسكس بيناتهم. Donc الله غالب التربيه تاعنا وتربينا هكذا. ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض ما نطيحوش بعضنا بعض ما نطيحوش بعضنا بعض ما نطيحوش بعضنا بعض. قعدوا خاوه. هذا واش حبيت نقول لكم انايا. انا هاني شوف لغتي راني في الخدمه تاعي اللي normalement نخاف انا نخاف بصح رانا نخدموا والحمد لله. بصح essayez de mettre la main dans la main يا خوتي la main dans la main la main dans la main. Il est temps. والله الله عيطوا لي des chirurgiens, c'est des médecins en Algérie في بليده في Alger يعيطوا لي ما قدرتش انا راني درت لكم live يا خوتي نشوفوا كيف نتعاونوا بعضنا بعض نتعاونوا بعضنا بعض ونعاونوا خاوتنا في الجزائر. خاوتنا في ماشي هنا في الكيباك. الكيباك راهم دايرين الناس راهم قاضيين صوالحهم راهم قاضيين صوالحهم. وهذه جات الكورونا فيروس بالك كما قالوا انا نشوف فيها كما قالوا قال لك tout malheur est parfois bon. بالك جابت لنا une occasion باش نزيدوا نتحدوا مع بعضنا بعض باش نزيدوا نحبوا بعضنا بعض ما تزيدوا تسبوا بعضكم بعض ما تزيدوا تسبوا بعضكم بعض. الله يرحم على والديكم يا خوتي سمحوا لي الله يرحم على والديكم. اللي غلط اللي غلط اللي شفتوا محمد بالحاج غلط يا سيدي يقول الله يسمح لي الله يسمحوا لي يا سيدي. بصح ما تسبوش بعضكم بعض في الفيسبوك بركاو ما تسبوا في بعضكم بعض. اللي غلط غلطه يسمح لخوه. هيا يا خوتي سمحوا لي على كل حال بارطاجوا الفيديو هذو essayez d'aller aux Algériens يا خوتي في الجزائر يا خوتي في الجزائر. C'est un message d'un professionnel de la santé. هاك تشوفي انا نحب ال live, je ne veux pas faire les trucs, je جايه من قلبي كيما قالوا الموت الموت لا بالك بالك كتب لي ربي بالك هذا الكورونا فيروس يقتلني ولا ما يبيش. انا كيما قالوا رانا مع les suspects chaque jour فهمت. واش حبيت نقول لكم يا خوتي حنا خرجنا من البلاد هذه ونحبوها وكاع تحبوا البلاد هذه ما نقعدوش دوك نزيدو نقعدوا يتبع الناس ديرنا كيما قالوا سينما في العالم. قال شوفوا الناس العالم كاع خدمت وحنا الجزائريين قاعدين نشوفوا ونوصلوا وقاعدين نضحكوا على بعضنا بعض ويديرونا كاريكاتور. دارونا caricature pendant 20 سنه بالكادر ويزيدوا يديرونا كاريكاتور في الوقت هذا. عيب علينا عيب علينا نخليو البلاد هكذاك عيب علينا. نديروا اليد في اليد خاوتي اليد في اليد خاوتي. انا درنا مع حبابنا اليوم درنا groupe درناه عيطانو السي عبد الرحمن حبابي وسي حسن وسي مراد ودرنا وعيطوا لي les médecins ودرنا un groupe راهو sur فيسبوك وراهو ouvert à tous les Algériens اللي يحبوا يعاونوا que ce soit ici à Paris, partout en Australie. درنا un groupe يعيطوا له solidarité Algérie coronavirus spécialement pour cette crise. خاوتي اللي يحب يعاون يجي لل groupe. ويعطينا محسوب des idées positives، ما يبقاش يدير في les commentaires stériles و les critiques و les Algériens عيانين، ويبقى يسب في خاوته في الجزائر، ما همش محسوب هذيك، ما همش. يا ودي الله غالب علينا، الله غالب علينا. اللي يعرف حاجة يقولها لخوه، وبركم ما تسبوا في خاوتكم، ما سبوش خاوتنا. تحيا الجزائر، حنا كاع خاوه والبلاد نحبوها، ما كاينش اللي ما يحبش البلاد هذه، ورانا معاكم، وكل واحد يدير اللي درتو. انا راني خويا j'ai fait ma part de responsabilité، pour ne pas dire محمد il est dans la santé و il est ceci، il est sur le terrain وقاعد ساكت في الوقت الحاجه. انا درت ma part de responsabilité. انا غاضوني يا خوتي، الله غالب، كيما قالوا قلبي هذا هو. انا يعيطوا لي الصباح وكان نصيب كيف الدنيا نعطيها لهم. هاك تشوفوا هاني ما نحب، j'ai pas le droit de vous montrer، c'est-à-dire mon lieu de travail. راني غير هكذا خايف غير باش ما نوليش ال lieu de travail تاعي. والله العظيم غير راني بالحرقه بالحرقه، هاني نخدم. انتم راكم في داركم وقعدوا في دياركم و respectez les consignes. انا بصح يا خاوتي essayez de mettre la main dans la main لخاوتنا في الجزائر، ماشي في الكيباك. هنايا في الكيباك راكم كيما قالوا y a aucun problème jusqu'à maintenant، y a rien، y a aucun، ما كانش محسوب، tout est maîtrisé sur le terrain، tout est maîtrisé. راني à l'aise انا هنايا، راني à l'aise. راني نهضر على خاوتنا في الجزائر. قال لك في البليده راهي هامله الدعوه، ما عندهمش même pas، ما كاين والو. Alors لازمنا حنا كيفاه اللي في l'étranger، comment on essaye de faire quelque chose pour essayer au moins نبحثوا، ما على باليش انا، essayer de donner des idées. انا اللي درت ma part و j'attends vos كيما قالوا vos conseils. وسمحوا لي يا خوتي، والله العظيم لا ما كنتش نستنى كاع، كيما قالوا من قلبي جات، والله لا من قلبي. وسمحوا لي، وتحية الجزائر وخاوتي في الجزائر. Respectez ces conseils، respectez ces conseils و ne pas donner l'occasion au monde باش يزيد يعيب علينا، باش يزيد يعيب عليه هذا ال pouvoir اللي لا تربحوا. وهذا ال ministre كما قالوا تاع le transport اللي قال لهم في الفيروس هذا تقتلوا السخانه في افريل، والله ما حق عليك، والله ما حق عليكم، والله لا طيحتوا بينا بعد، راكم بهدلتونا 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 بهدلتونا. يا رب، حنا حياتنا كاع قرايه، حياتنا كاع ميزيريا. راني مازلت للان نقرا، والله لا مازلت نقرا. Je dis pas quel diplôme je prépare à l'heure actuelle. والله العظيم غير je suis dans mon cinquième diplôme يا الخاوه، والله غير je suis dans mon cinquième diplôme. راني هبلت، انا عندي قريب 54 وانا نقرا، ومن بعد يجي واحد يزيد يبهدلني. والله ما حق عليكم، والله ما حق عليكم، والله ما حق عليكم. هاي تحية الجزائر، هاي نقعد هكذا هاني في الخدمة خاوتي، وسمحوا لي. وكيما راني قلت نقعدوا la main dans la main ان شاء الله، la main dans la main، la main dans la main، la main dans la main، la main dans la main. تحيا الجزائر. هذه مصيبة تاع العالم، بصح حنا فاني نبينوا روحنا باللي رانا قادرين على شقانا، و le peuple قادر على شقاه، le peuple قادر على شقاه. والحمد لله ربي اليوم عطانا les médias sociaux، نقعدوا en contact avec les médias sociaux. اللي يقدر يقول حاجة كلمة حلوة ويعاون بها خاوته في الجزائر، راني نقول خاوته في الجزائر، خاوته في الجزائر والبلاد، يديرها يديرها وما يبقاش يسب في خاوته ولا يبقى يعيب على خاوته. الله غالب، هذاك احنا نحبوا نبوسوا ونحبوا نروحوا للعراس ونحبوا نديروا المعنى ونروحوا نصلي. وعيوا الناس، وعيوا الناس، وما نسبوش بعضنا بعض. واللي يدير غلطه يا خاوتي، اللي يدير غلطه سمحوا له، واللي يدير غلطه يسمحوا له، يسمح بيناتنا، ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض. تحية الجزائر وبقاو على خير و partagez la vidéo هذه. الحمد لله، لا اله الا الله محمد رسول الله. بقاو على خير.